سطا سبورت، قناة كرة القدم المحلية والعالمية. نقدم أخبار الدوريات والنجوم وننجز الروبورتاجات. اشتراككم في القناة وترك تعليق محفز يشجعنا على الاستمرار. التساؤل اللي غنطرحو هو كيفاش غنلعبوا المقابلة ديال بلجيكا؟ كيفاش غنلعبوا المقابلة ديال بلجيكا؟ هذا تيتطلب انه نديروا واحد القراءة في المباريات اللي سبقوا. خدينا الان فكرة على المنتخب ديال كرواتيا، خدينا فكرة على المنتخب ديال كندا، وخدينا فكرة على المنتخب ديال بلجيكا. المنتخب ديال بلجيكا اللي هو الخصم ديالنا القادم في المقابلة ديال المغرب، بدون شك غيكون تيفكر بانه الفوز في المقابلة تيعطيه التاهل، هو الفريق الوحيد اللي بامكانه يتاهل منذ المقابلة الثانيه. بالنسبة للفريق الوطني المغربي، لا اعتقد بانه الجمهور بقات عنده نفس النظرة ديال انه نديروا مقابلات ايجابية مع بلجيكا ومع كرواتيا وننتصروا على كندا، لان هذه الكلمة ديال الانتصار على كندا اصبحت الان يعني ماشي شي حاجة اللي هي مؤكدة 100%، لانه العرض اللي قدمه المنتخب الكندي خلى الجمهور يشوف بانه باقي تنتظرنا مقابلات اللي هي صعيبه. وما تنظنش بانه المدرب وليد الركراكي والطاقم التقني ديالو كانوا عندهم نفس النظرة للمنتخب الكندي، على اعتبار انه الفريق الكندي مجموعة من اللاعبين اللي تيمارسوا في بطولات اوروبيه، وبالتالي فهو من الفرق الجيدة، وتبتات المقابلة على انه فريق جيد. طيب، شنو هما السيناريوهات؟ حيت السيناريوهات هما اللي غيحدوا الطريقة ديال اللعب. السيناريوهات، غير باش ما ندخلش في العملية ديال الا ربحنا اش غيديروا هادو، اش غيديروا هادو، حيت هاد العملية غتخرج لنا النتيجة ديال المقابلة في حاله التعادل او الفوز او الهزيمة لا قدر الله. عندنا تسعود ديال الاحتمالات، وحتى احتمال ما تيقصي وحتى احتمال ما تيأهل، ولكن هناك تفاوت. كاين الاحتمالات اللي تتخليك انك المصير ديالك يكون بين يديك في المقابلة الثالثه، وكاين الاحتمال اللي تيخلي المصير ديالك مرتبط بالنتائج ديال المباريات السابقة. حنا بالنسبة لنا احسن سيناريو هو نفوزوا في المقابلة ديالنا مع بلجيكا وكذلك تفوز كرواتيا. هذا هو احسن احتمال. علاش؟ لانه غندخلوا في اربعة ديال النقاط وربعه ديال النقاط اللي عند كرواتيا، وغتكون خرجت كندا من السباق. هذا هو احسن سيناريو. واش يوقع لا ما يوقعش، هذا شكل اخر، علما بانه حنا غنلعبوا المقابلة حنا الاولانيين، وهذا في حد ذاته يمكن ايجابي بالنسبة لكرواتيا وكندا، ان غيكونوا عارفين النتيجة وغيعرفوا يعني الاتجاه فين تمشي فيه المقابله. اهم شيء بالنسبة للمدرب شنو هو؟ هو انه المصير ديالو في المقابلة الثالثة يكون بين يديه، ما يكونش متعلق بالنتيجة ديال المباراة الاخرى اللي غتلعب في نفس التوقيت. هذا هو احسن شيء. اذا في هذه الحالة هذه خصنا نربحوا المقابلة الاولى، او خصنا نلعبوا باش نربحوا المقابلة الاولى، وإلا ما تمكناش من نربحوا المقابلة على الاقل نهيوها بالتعادل. انما باش يمكن لك تاهل لابد لك على الاقل من ربعه ديال النقاط. الا ربحتي بلجيكا خصك نقطة مع كندا، وإلا تعادلتي مع بلجيكا خصك ثلاثة ديال النقاط مع الكندا. هذه مسالة لا نقاش فيها. طيب، الا بغينا نربحوا يعني بلجيكا، شنو خصو يدار؟ الا بغيت تربح بلجيكا خصك تلعب حس هجومي مع الاحتياط، هذا هو الواجب. باش تلعب مع حس هجومي مع فريق اللي الميزة ديالو الاساسية الحملات المضاده، شنو هذا يخليك؟ يخليك تلعب بحذر، واللعب بحذر ما يخليكش انك تهاجم 100%، لانه الا جيت تهاجم 100% غطيح في الفخ ديال الفريق البلجيكي، انني اعطيني نلعب الحملات المضاده، وهما هاد الحملات المضاده تيلعبوها بشكل جيد. كراسكو تيمتاز بالحملات المضادة والسرعة بالكره، تيمشي بها 30 حتى ل 35 متر. دو بروين كذلك تيبغي يمشي بالكره، ولما تيبغي مرة تيمره حتى هي ب 30 40 متر، بحيث انه في ثلاثة ديال التمريرات تيكونوا عند المرمى. الاكثر من هذا هو ان كورتوا اللي هو الحارس ديالهم حتى هو تيلعب برجلو مزيان، وتيكون هو اول مهاجم في الحملات المضاده. وشفناه في ريال مدريد شنو تيدير، التمريرات ديالو تكون ذكية عشان انه تيقرا الملعب بشكل كبير. اذا كيفاش نوفقوا بين انه بغينا نربحوا ونحتاطوا؟ راه هذا هو الاشكال وهذا هو الدور ديال المدرب. شكون هما اللاعبين اللي غيوظفوهم؟ بجوج ديال الحاجات: نوظفك انك تهاجم ونوظفك انك تدافع وما تغامرش. الا حنا غنبقاو نطلعوا حكيمي ولا والمزراوي الا كانوا غادي يشاركوا، لان باقي ما عارفين شيء، يعني الاحاديث كثيره. المهم، او عطيت الله اللي دخل فيهم خصو يهاجم ولا يرد البال. خص الاحتياط مثل هذه المقابلات، خصوصا لما تلعب مع فرق واخا النجوم ديالهم ما حاضرين شيء بشكل كبير في الامكانيات الفنية والبدنيه، ولكن تيبقى لاعب بامكانه بتمريره ولا جوج يمكن يخلق، كما داروا مع بلجيكا، كما داروا مع كندا، كره وحده في تمريره في الوسط سجلوا بها هدف وانتهى كل شيء. اذا انا بالنسبة لي خص لابد من التوفيق بين البحث على الانتصار والاحتياط من القوة الكبيرة ديال بلجيكا. وفي حالة ما إذا ما تمكنا شيء من الفوز، لأنه أحسن حل، يعني حتى التعادل تيخدم المصالح ديال الفريق الوطني، على أساس أنك في المقابلة الثانية الثالثة خصك تنتصر. غير أحسن شيء هو أنه المصير ديالك يكون بين يديك. أصعب شيء هو أنه دير نتيجة سلبية ويبقى ذاك الاحتمال الى ربحنا كندا وتعثرات كرواتيا، واش داروا كرواتيا، وننتظروا شنو غيديروا، تنتمناو بلجيكا ان تربح كرواتيا. هذه الحسابات هي اللي شوية صعيبه. اذا العملية ماشي معقده، العملية بسيطه. اذا الطريقة باش غادي يلعب وليد الركراكي هذه المقابلة هذه طريقه فيها يعني تفكير كبير وفيها كل فيها ذكاء كبير للحفاظ على الدفاع من الحملات المضادة ولتهديد الفريق الخصم. على كل حال، يعني اي نتيجة ما غتاهلناش في هذه المقابلة هذه وما غتقصينا شيء. راه لا قدر الله حتى الا كانت الهزيمه، راه غنوليو ننتظروا اش غدير في المقابلة الاخيره. المقابلة الاخيرة تنقولوا الا تعادلات كرواتيا حنا باقي في الحظوظ ديالنا، ما كاين حتى شي اشكال. غيكون عندهم جوج ديال النقاط وغادي يلعبوا مع بلجيكا، وبلجيكا يكون عندهم 6 ديال النقاط، خصهم ينتصروا على بلجيكا، والانتصار على بلجيكا ماشي حاجة اللي هي سهله. وحنا غنلعبوا مع كندا، وكندا غيكون عندهم 3 ديال النقاط او غيكون عندهم نقطه، يعني الحظوظ غتبقى، غير هي كما قلت متفاوته. اذا احسن سيناريو الا ربحنا داكشي اللي بغينا وربحات كرواتيا، غتكون الامور اكثر يعني ايجابيا بالنسبة للفريق الوطني المغربي. ولكن ما نغرقوش في التفاؤل، ولكن خص هذه مقابله تلعب بحيطه كبيرة وبحذر. صحيح انه غنبغيو ننتصروا، غنبغيو نهاجموا، ولكن خصنا نديروا الاحتياط، ما نطيحوا شيء في القوة ديال الفريق البلجيكي. وبالتوفيق للفريق الوطني المغربي.